بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله بارك الله في صوتك. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. ولقد آتينا داود وسليمان علما ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله سبحان الله. سبحان الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. وورث سليمان داود الله. سبحان الله. سبحان الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير الله. سبحان الله. سبحان الله. الله. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو المبين الله. سبحان صلوا على حضرة النبي. الله. الله أكبر. لا إله إلا الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون الله. سبحان الله. سبحان الله. لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما الله. سبحان الله. ما شاء الله. يا ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال
ايش عليك؟ ما شاء الله. سبحان الله. الله اكبر. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. الله. لا اله الا الله. بارك الله في صوتك. عليك وعليك. وورث سليمان داود الله. عليك. سبحان الله. وورث سليمان داود الله اكبر. سبحان الله. سبحان الله. الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. إن هذا لهو الفضل المبين. علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. سبحان الله. سبحان الله. الله. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. سبحان الله. الله. الله أكبر. سلام. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. سلام. قلب الشيخ محمود صابر. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام. سبحان الله. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى
سبحان الله الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم الفاتحة ما شاء الله سبحان سبحان الله. الله الله أكبر.